بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه الى يوم الدين. اما بعد، اولا قبل ان ابدا مداخلتي هذه، سلام على اهل فلسطين، سلام على اهل غزه، سلام على كل احرار هذا العالم. اما بعد، اسم ديالي حمزة الوردي، طالب السنة الاولى في معهد العالي للتقنية. المطلب التعود على التدريب السفايه. لا يعقل السنة الاولى. ان الطالب جئنا هنا في هذا الانزال اللي جاو كاع les spécialistes ديال المغرب كامل، جاو هنا في الرباط هذا النهار هذا مطالبه مجموعة من المطالب والدفاع على الكرامة ديالنا. الاخطاء اللي كتواجهوا، المطالب اللي كاينين، وحتى الخدمة اللي كيدير. التعاقد، نحن لا نرضى بالتعاقد بجميع اشكاله وجميع اصنافه، ولا بادماج الخواص، نحن لا نرضى بادماج الخواص. وكاينين طالبين ما عندهمش حتى المنحة، المشكل وهما غير ماشي اهل ديك المهنة وغير مرة راه حتى هي راه détail صغير ولكن راه مهم. الى التعود على التدريب الاستشفائي، التعود على التدريب الاستشفائي بالنسبة للطلبة. الدراري ديال S3 كيمشي كيخدم، ماشي كيتدرب، كيمشي كيخدم في les stages، كيخدم ما كيتعوض ما والو، كيكونوا اخطار مهنية وداك الشيء ما كيتعوضش. والمناضلات هما طالب خريج ممرض، المطالب اللي كنعانيو منها. مؤخرا كان في المطلب عند الوزارة، الممرض اليوم هو طالب المناقشة ديالو، ونطمح على ان هذا الشيء يؤدي الثمار ديالو ان شاء الله.